السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في الدرس الثاني من سلسلة تعلم المحاسبة العامة للشركات، لا كونتابيليتي جينيرال. من بعد ما شفنا في الدرس الأول شوية المفاهيم تذكيرية للمفاهيم ديال لا كونتابيليتي وشنو ولاش كتصلح ولوبليغاسيون ديالها، وشفنا عرفنا شوية لي جورنو اللي كنخدمو بهم في لا كونتابيليتي في الشركات. دابا غادي نشوفو في هذا الدرس هذا كيفاش كنديرو لا سيزي ديال لي زيكريتور ديال لي زاشا في لو جورنال تاع لي زاشا. انا غنبداو على بركة الله. ليكريتور كونطابل ديال لي زاشا في لو جورنال تاع لي زاشا، غنعطيكم واحد لو موديل. هذا هو لو موديل ديال لو جورنال تاع لي زاشا. يعني كما كتشوفوا كيكون في الكولوم الاولاني لا دات ديال لا فاكتور و نيميرو دو كونت في الكولوم الثاني واللي بيلي والديبي ولا الكريدي. يعني كنشوفوا هاد ليكزومبل هذا، درنا ليكزومبل هاد ليكزومبل ديال لا مارشانديز. كنديرو لو كونت تاع لا مارشانديز و لو مونطون كنديروها في الديبي و تي فيا سور لي شارج، يعني سوا immobilisation سوا المهم تي في على سور لي شارج. كنديروها في الديبي حتى هي. والكونت تاع الفورنيسور 4411. هاد لي كونت هذا راه كاينين في البلون كونطابل كما قلت لكم، هذوك خاصو يتحفظوا، خاصو بالبراتيك غادي تعقل عليهم. و لو مونطون تاع الفورنيسور كنديروها في الكريدي. غندوزو هذا واحد الموديل ديال لا فاكتور كما كتشوفوا. لا فاكتور وعندنا لا دات ديال لا فاكتور والنيميرو ديال لا فاكتور والكليون، ودرت لاكتيفيتي بينت لكم لاكتيفيتي هنا اشا اي فونت دي بيس دو ريشونج اوتو. هاد الكليون هذا كيدير يعني بحال لا سوسيتي ديالنا كدير هاد لاشا اي لي فونت، يعني كاع الماتيريال اللي كتشري المارشانديز اللي كتشري وكتبيعها كيتسمى هذاك مارشانديز. يعني حيت كاين واحد الخلط، الناس كيديروا واحد الخلط بين شنو هي المارشانديز وشنو هي لي موبيليزاسيون ماتيريال اللي كنخدموا به. يعني المارشانديز اي حاجه شريتيها وبعتيها كتسمى مارشانديز، واخا تكون حتى الدار، واخا تكون طوموبيل، واخا تكون شي ماتيريال اخر، واخا تكون لا دوغي دو في ديالو فيه تاع عام، حيت كيقولوا لي موبيليزاسيون مازال غادي نشوفوهم موبيليزاسيون. لاش كتسمى موبيليزاسيون اي حاجه كتفوت لا دوغي دو في ديالهم عام، ولكن واخا تفوت لي دوغي دو في ديالهم عام الا كنت انا كنشري على اساس نبيع راه هو ماشي موبيليزاسيون، كيتسمى مارشانديز. الموبيليزاسيون هو الحاجه اللي كتشريها ماتيريال ولا طوموبيل ولا الدار وكتخدم بها راسك وكتكون ديالك ما كتبيعهاش، يعني كتخدم بها في هذا هو لو موديل. يعني كتكون فيه لا دات، الريفيرونس تاع الفورنيسور. هذا هو لو موديل. يعني كنشوفوا هنا الريفيرونس ديزينياسيون فيه لي فلتر دلوي فيدونج ايكيبمون اكستيريور. يعني كتكون المونطون بروت، الغوميز الا كاين نيت اور تاكس كنحيدو الغوميز عاد كنحصلو على النيت اور تاكس، وكنديرو التيفيا ديال النيت اور تاكس وكنزيدوها على لور تاكس وكيعطينا تي تي سي. دابا غادي نشوفو دي زيكزومبل دي زيكريتور كونطابل دي زاشا دون اون سوسيتي. غنشوفو ليكريتور ديال المارشانديز كما كتشوفو. ليكريتور ديال المارشانديز كنديرو لا دات لاشا دو مارشانديز في الديبي، و تي في حتى هي كنسيجوها في الديبي، ولو كونت فورنيسور كنسيجوها في الكريدي. دائما لي زاشا كنستعملو لو كونت ديال لا كلاس 6 ولو كونت ديال تي في لا كلاس 3 ولو كونت ديال 4 لا كلاس فورنيسور الفورنيسور. يعني هذه هي ليكريتور اللي كنديرو، وغادي نشوفو مازال دي زيكزومبل على دي فاكتور ونسيزيوهم باش يبان لكم.
عندي هنايا لونجستخمون كونطابل دي فورنيتور دو بيرو. هما لي فورنيتور دو بيرو نفس لا ميثود اللي كنديرو في لي زاشا ديال المارشانديز. الفورنيتور دو بيرو شنو هما لي فورنيتور دو بيرو؟ هو شي حاجه اللي لا دوغي دي في ديالو شي حاجه صغيره، لا دوغي دي في ديالو ما كتفوتش العام. باغ اكزومبل ستيلوهات، لي غرافوز، الوراق، يعني كاع هادشي هذا اللي كنخدمو بهم. الا باغ اكزومبل لي بيسي والكرسي والبيرو الموبيلي، يعني هادوك يتسموا لي زوموبيليزاسيون. لا دوغي دو في ديالهم فايت عام، وهما كنشريوهم ماشي باش نكونسوميوهم ولا سميتو كيبقاو كنخدمو بهم. ندوزو لاشا دي بتيت ايكيبمون بور لا سوسيتي. هما دي بتيت اوتياج افيك دي بتيت مونطون. لي بتيت ايكيبمون، يعني لي بتيت ايكيبمون ما كنقولوش شرينا واحد الفوتوي كنقولو هذا بتيت ايكيبمون ولا سميتو. شرينا واحد البولا، واحد البريز، شي حاجه صغيره كتفوت المونطون ديالها ما كتفوتش، يعني صغيره، ولا دوغي دو في ديالها ما كتفوتش العام. يعني البولا راه ميمكنش قليل لا دوغي دو في ديالها ماشي عام، قليل من عام. كندوزو في لاكلاس ديال لاشا دو بتيت ايكيبمون اي بتيت اوتياج. والتيفي ديالها كدوز هي لا شارج التيفي كدوز في الديبي، والفورنيسور كدوز في الكريدي. l'achat de prestations, l'enregistrement d'un achat de prestations de services. Prestations de nettoyage, ou de gardiennage, ou أي prestation، أي حاجة كتسمى prestation service كنديروها في prestation de service حتى هي. وبحال الآخرين غير لو كونت خاصنا ندوزو لونتروتيان اي ريباراسيون. حتى هي لونتروتيان اي ريباراسيون بحال prestation de service. عندنا واحد لو كونت حتى هي ديال اونتروتيان اي ريباراسيون، كندوزو فيه الكونت ديال لا شارج والتيفيا كندوزو في الديبي، والكونت ديال الفورنيسيون كندوزوها في الكريدي. لونجستخمون كونطابل دي زونوغير او دوناتير او هادو لا اكسبير كونطابل. المهم هادو كاملين كيتسموا في لو كونت تاع لي زونوغير. في لا كلاسيست والتيفيا سور لي شارج كندوزوهم في الديبي، والفورنيسيون كندوزوها في الكريدي. يعني هذا فيما يخص لي زاشا. لابونمون تاع الفيكس، التليفون تا هما عندهم واحد لوكونت ديال فري دو تليفون، والتيفيا تاع هي كندوزوهم في الديبي، والفورنيسيون كندوزوهم في الكريدي. يعني هذا فيما يخص الجورنال تاع لي زاشا. غير واحد القضيه نانسيستي عليها، هو ان نفرقوا بين لي موبيليزاسيون و لي زاشا، وبين المارشانديز و لي زوموبيليزاسيون. يعني اي حاجه بغيتي تسيزيها كتقرا لي بيلي تاع لا فاكتور باش تفهم لي بيلي تاع لا فاكتور اشنو فيه وشنا هي اشنو كدير لا سوسيتي ديالك. باغ اكزومبل اللي كدير لا سوسيتي ديال كيما قلنا لي بيس دو ريشونج اشا اي فونت، اي سوسيتي كدير الكوميرس اشا اي فونت، ما كديرش الفابريكاسيون. يعني لي زاشا دو مارشانديز ديالها على اساس باش يبيعوهم كيتسموا اشا دو مارشانديز. واخا تشري الدار وتبيعها كتسمى اشا دو مارشانديز. لي سوسيتي اللي كيديروا لا فابريكاسيون ولا كدير حاجه اخرى، يعني دي بريستاسيون، يعني فاش كتستعمل كتشري شي حاجه، باغ اكزومبل كتشري شي بيسي باش تخدم به ماشي باش تبيعو، كيتسمى ايموبيليزاسيون، يعني باش تخدم به في لا سوسيتي. وعنده واحد لا دوغي دو في ديالو حتى هو كتسالي لي دوغي دو في ديالو حتى هو كيتموت القيمه ديالو. يعني هذا هو هذه هي النقطه اللي خاصكم تركزوا عليها، وسيرتو لي تعرف لا سوسيتي ديالك شنو كدير، شنو هو الهدف ديال هذاك لاشا. واش اشا بوغ ليكسبلواتاسيون في لا سوسيتي باش تخدم به، ولا لاشا بوغ لو ريفوند باش تبيعو. الا بغا تبيعو راه كيتسمى مارشانديز، الا بغا يبقى في لا سوسيتي كيتسمى
immobilisation pour les achats ديال الماتيريال اللي عندهم لا دوغي دو في فيه تاع عام. الا كان لا دوغي دو في قل من عام كيتسموا دي بتيت ايكيبمون، يعني ما كنستعملوهمش في سميتو في الموبيليزاسيون، يعني كيدوزو دي بتيت ايكيبمون. وكاينه واحد القضيه اخرى هو انه الا شرينا واحد البيسي كومبلي مع لي زاكسيسوار ديالو في الفاكتور كتلقى في لي بيلي اشا دان بيسي كومبلي ياك. وكيقول لك بيسي انيتي سنترال شحال كدير، الكلافي شحال كيدير، كتمشي لي كابل وداكشي. يعني لي كابل وداكشي واخا يكونوا دي بتيتي كيفمون، ولكن هما تابعين لو برينسيبال ديالها شنو هو لو بيسي. يعني واحد لو برينسيپ كاين في لا كونطابيليتي كيقول لك لو برينس لاكسيسوار سويت لو برينسيبال شنو هو البيسي هو موبيلي يتصنف لي موبيليزاسيون. يعني لي هذيك لاشا حتى هي ديال لي بتيت ايكيبمون ديالو، يعني كتصنفوا في كنديرهم في الموبيليزاسيون الا كانوا في فاكتور وحده. هذا فيما يخص لو جورنال تاع لي زاشا. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نشوفوا واحد لو جورنال اخر ونشرحوه ونديروا ونكملوا هاد لي جورنو، هاد الشرح ديال لي جورنو، ونديروا واحد 3 دروس ولا 4 دروس على واحد التطبيق على دي فاكتور دو موديل ديال لي فاكتور ونسيجيوهم وندوزو لو غرون ليفر. السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.